حضرتك جايبه الجزمه القذره دي منين؟ نعم انت مالك؟ بسألك يعني. بقول لك يا معلم، انت جايب اللوفر المعفن ده منين؟ عبيط يا ابني انت ولا ايه؟ ليه يا باشا انا بسألك؟ انت عبيط يا ابني. ايه اللي عبط انا بسألك؟ خدها برويحه كده انا بسألك يعني. انت جايب البلوفر الحلو ده منين؟ كده حلو؟ بقول لك مين المتخلف اللي نقلك الجاكيت ده؟ مين المتخلف اللي نقلك الجاكيت ده؟ ذوقه قذر قوي. بس عاجبه هو. لا زباله، انت جايب من انهي مقلب زباله يا ابني؟ انا هجيب لك. مالك يا عم انت؟ بدي رأيي بدي يا رأيي. عم هو عاجبك. لا مش مالك انت صحيح. هو انت لابسه عشان ده نفسك حلو ولا لابسه يعني؟ عشان الناس؟ لا عشان نفسه. ماشي خلاص. لو سمحت حضرتك جايبه السويتشر ده منين معلش يعني؟ لا اختي اللي جايه في حاجه. من ذوقها قذر. قذر؟ ذوقها هي مش ذوق حضرتك. انت برضه قذر. شكرا. العفو. بقول لك يا باشا، جايب السويتشر ده من انهي مقلب زباله؟ يعني ايه؟ من انهي مقلب زباله؟ مقلب زباله. مقلب زباله؟ انت بتكلمني انا صح؟ بتكلمني كده ليه؟ ايه يا باشا ايه يا مين باشا؟ انت؟ بالراحه بس بالراحه. ما اعرفوش والله. بالراحه والله. انت بتصاحبنا يا ابني ولا ما ايه؟ تشخرليش بس انا بهزر معاك والله. طب انت عايز ايه؟ انت مش ضحكت؟ بس تعالى تعالى ما عايز تشدنيش كده ما طب انت تشدنيش عايز كده. ايه؟ بس ستايل قذر قوي على فكره. نعم. ستايل قذر قوي اللي هو ايه؟ اللي هو اللي انت لابساه ده. لا ما انا لو مالي انا مش هشتريه عامه. هو بس هو شكله قذر. لا هو مش قذر. لا هو قذر لا مش حلو. قذر ومش عيب. كمان براند وغالي مش رخيص. براند ايه؟ هو- براند التوحيد والنور ولا ايه؟ نعم. براند التوحيد والنور؟ مالكش دعوه حضرتك، انت بتعلق على لبس بناء على ايه؟ لا بناء على حضرتك لابسه لبس زباله. انت مالك برضه؟ لا انا مش مالي بس هو يعني انا لابسهولك؟ لا. خلاص يبقى مالكش دعوه.